يا جماعه في فيديو جديد معاكم ابانوب تريدر. فيديو النهارده كالعاده هنعمل مع بعض جلسه تداول، وباذن الله هتبقى جلسه تداول قويه. فما تنساش انك قبل ما تتفرج على الفيديو انزل اخبط لايك بسرعه، ومن غير ما نضيع وقت كتير يلا بينا ندخل مع بعض الجلسه. هنشتغل النهارده على فريم الدقيقه، وصفقتنا برضه هتبقى 1 دقيقه. يعني الفكره كلها ان احنا هنتوقع شمعه واحده فقط، فعايزك تركز في كل نقطه هشرحها دلوقتي عشان تفهم بعد كده تقدر تحقق ربح ازاي لوحدك على المنصه دي. اول حاجه بنيجي نعملها يا شباب عشان نعمل جلسه تداول ناجحه لينا، ان احنا بنختار الزوج او السهم اللي احنا عايزين نتداول عليه يكون سهم او زوج مناسب للتداول. يعني ايه مناسب للتداول؟ يعني تكون حركه السعر فيه معقوله، ولا السيوله تكون عاليه ولا السيوله تكون قليله في السوق، لان ده هيأثر معانا في الربح بتاعنا على المنصه. طيب انا شايف ان سهم ماكدونالدز لحد ما كويس، فتعالى كده مع بعض نبتدي ان احنا نجيب خطوط الدعم والمقاومه، ونبتدي ان احنا ندخل مع بعض صفقات. تعالى كده يا شباب، انا عندي هنا اول حاجه عندي خالص بشوفها في السوق السلوك السعري. السلوك السعري هنا بيقول لي ان احنا هنا يا شباب في ترند صاعد زي ما واضح قصادك اهو. السعر بيعمل قمم وكعان اعلى، عرفنا ان احنا نحدد الاتجاه بتاعه هو الاتجاه الصاعد. يعني بكل بساطة تحاول انك تاخد الصفقات بتاعتك مع الصعود عشان تبقى نسبة ربحك تبقى اعلى. طيب تعالى كده نشوف السوق هنا. طيب انا عندي المنطقة دي بيحاول ان السعر يعديها، طيب عداها هاخد الشمعة الجديدة برضو مع الصعود ادام عدى المنطقة دي. لاحظ كده في المرات الاخيرة السعر هنا كان عامل ترند صاعد، جه عند الجزئيه دي مشي هنا في هيئه كونسوليديشن اريا. من اخطر المناطق اللي انت تدخل تتداول فيها هي مناطق الكونسوليديشن اريا، لان السوق ده احنا بنسميه سوق عرضي. السوق ما بيبقاش واخد اي اتجاه، السوق بيبقى عامل زي الزجزاج، مش واخد اي اتجاه، صاعد وهابط في نفس الجزئيه. فحاول انك تبعد عن السوق اللي زي ده او الصفقه دي، وتحاول انك تشوف صفقه تكون اعلى بكتير. طيب انا دخلت هنا بناء على ان المنطقه دي انكسرت، بس السعر بيحاول يعمل اعاده اختبار. هي كويس جدا، الصفقه هتقفل برضو معانا بربح. نقطه دخولنا هي اللي خلتنا نكسب الصفقه دي، الحمد لله صفقه قفلت معايا بربح. ايه الحلاوه دي؟ ليه يا شباب توقعت هنا ان هيحصل عندي دخول مع البايرز؟ زي ما قلت لك كانت منطقه كونسوليديشن اريا، السعر محصور ما بين النقطة دي وما بين النقطة دي، فهنا السعر عدى الجزئية دي يعني كسر المنطقة دي، فتوقعت هنا بكل سهولة ان السعر يكمل مع الصعود. دي احسن نقطة تدخل منها الصفقة، يا اما تستنى ان السعر يعمل هبوط ويكسر عندي الليفل ده. يعني اللي انا بقولك عليه انك ما تنفعش انك تداول من المنطقة دي ولا المنطقة دي، استنى السعر يكسر الجزئية دي او الجزئية اللي هتبقى تحت. طيب تعالى كده ناخد المنطقة دي نطلع بيها كده لفوق، ادي المنطقة اللي بقولك عليها. طيب السعر هنا هيعمل عندي هبوط، هنا اتوقع ان هيحصل عندي كسر للمنطقة دي، لان هو يا لازم يعمل كسر، يا اما كسر مع الصعود يا اما كسر مع الهبوط. لازم تبقى حاطط الاحتمالات دي في دماغك، لان السوق دايما متغير، مش هينفع يمشي على نفس اللوجيك، لان هو مش على نفس اللوجيك هنا مرة، في التانية، في التالتة، فالرابعة هنا احتمال كبير يحصل عندي كسر للمنطقة دي. انا قلت في اول صفقة ان هيعمل كسر على طول مع الصعود، على اساس ان احنا اصلا في اب ترند، فقلت هنا ان السعر هيكمل على طول مع الصعود، بس للاسف ما حصلش الكلام ده. هنا احتمال كبير يعمل مومنتوم هابط قصاد المومنتوم الصاعد اللي حصل ده، ترند قصاد ترند، فعشان كده توقعت عند منطقة الكسر دي ان هيحصل عندي هبوط. تعال نشوف كده الصفقة بتاعتنا دي هيحصل فيها ايه. دي كده تاني صفقة لينا وفي طريقها الى الربح. جود، ممتاز يا شباب، الصفقة قفلت معانا بربح. هنا ما ينفعش نتوقع على طول، لان هنا ممكن يعمل اعادة اختبار على الليفل اللي تم كسره ده، كده الليفل ده، وهنا حصل عندي الكسر. هنا ممكن الشمعة دي تقفل زي ما هي قدامنا دلوقتي، ان هي تبقى شمعة صاعدة او شمعة مع البايرز، يرجع يعمل لي اعادة اختبار على الليفل ده، يلمس الليفل والشمعة تقف هنا
ناخد الشمعة اللي بعدها هبوط في حالة ان الشمعة تقفل بحجم صغير على الليفل. يعني ما ينفعش مثلا الشمعة تيجي تقفل معايا بلون اخضر فوق كده واجي اقول ده اعادة اختبار، لان ساعتها ممكن يحصل عندنا تغير في السلوك السعري والسعر يكمل مع الصعود. زي ما انت شايف اهو، بص الشمعة كسرت عندي الليفل، لا بالعكس ده انا ممكن اخد صفقة كمان مع الصعود. هقول لك كمان انا ليه دخلت هنا الصفقة دي مع الصعود. ممكن تبقى صفقة فيها تشغيل دماغ شوية وما تبقاش مضمونة قوي عشان برضو ده سوق اوتوسي، بس انا اقول لك انا دخلتها بناء على نموذج واحد فقط واحنا اتعلمناه قبل كده في الكورس اللي احنا شرحناه، وهو نموذج الانجولفينج. نموذج الانجولفينج بيتم ازاي يا شباب؟ لما يكون عندنا ليفل بالمنظر ده كده، وعندي هنا يا شباب شمعة مع السيلرز، هنقول ان الشمعة دي لون احمر بدل ما نغير اللون، وجات لي شمعة بعدها لونها اخضر ابتلعت الشمعة اللي قبلها، يعني نموذج ابتلاعي. هنا بتتوقع ايه؟ بتتوقع ان الشمعة القادمة هتبقى ماشية مع نفس الاتجاه اللي هو الاتجاه الصاعد، في حالة ان يكون عندي منطقة SNR. يعني ما ينفعش يبقى شمعة ابتلعت شمعة في وسط السوق ونيجي نقول ده نموذج الانجولفينج. انا قلت هنا نموذج الانجولفينج بحيث عندي الشمعة الخضراء دي يا شباب اللي انت شايفها دي ابتلعت الشمعة الحمراء، غير كده على ليفل. بس طبعا احنا في سوق اوتوسي فتحليلك مش لازم يبقى دقيق، وانك تكسب الصفقات بتاعتك كلها لازم تحط المعلومه دي في دماغك. فهنا الصفقه قفلت معانا بخساره. حتى كنت ممكن اقول سبب تاني ان انا عندي هنا يا شباب في راوند نمبر بينتهي هنا بصفرين، بس الكلام ده لو كانت الشمعه جت وقفت على الراوند نمبر كده وعملت لي هنا ريجكشن. امال هنا قفلت الشمعه قفلت فين؟ فوق الراوند نمبر. فهنا اللي انا توقعته ان ده نموذج الانجولفينج وان السعر هيكمل مع الصعود، بس برضو ما حصلش الكلام ده. مفيش مشكله، صفقه معانا خساره كده، صفقتين ربح وصفقه واحده هي اللي خساره. طيب ممكن نغير الزوج او السهم. طيب تعال نشوف كده المايكروسوفت هنا في الاتجاه الهابط. طيب تعال نشوف ليفلات قريبة من المنطقة دي. طيب انا عندي هنا في ليفل اهو، نرجع كده لورا شوية، وفي ليفل تاني اهو، وليفل تالت اهو. تعالى كده ماشي، حصل عندي هنا اشتراك في تاني ليفل وفي تالت ليفل وفي اول ليفل. طيب تعالى كده عندي ليفل تحت هنا يا شباب، هو هنا يعتبر عمل كسر للمنطقة دي او عمل لي اعادة اختبار. فانا هاخد الصفقة دي مع الهبوط لان هيحصل عندي كسر دلوقتي، لان اللي انا لاحظته هنا ان المنطقة اللي احنا جينا رسمناها دي يا شباب انا رسمتها هنا، رسمت الخط ده بحيث ان السعر يوصل عندها وادخل عندي هنا صعود. بس هو هنا اصلا عمل عندي الصعود بتاعه في الشمعة دي، وبعد كده جات لي شمعة مع السيلرز، بلس ان احنا في ترند هابط. فاللي تتوقعه هنا ايه؟ تتوقع كسر للخط ده وان السعر برضو هيكمل معانا مع الهبوط. لازم تاخد بالك من النقط دي، لان مش كل مرة السوق بينعكس من نفس المنطقة، لازم يحصل عندنا كسر. فهنا دخلت هنا على طول مع الهبوط مش مع الصعود، بسبب ان انا كان عندي هنا في شمعة مع البايرز حصلت من نفس الليفل، فخلاص توقعت ان هيحصل عندي كسر للمنطقة دي. ممتاز جدا يا شباب، فاضل 5 ثواني على صفقتنا. صفقة قفلت معانا بربح. هنا ينفع ناخد صفقة تانية؟ ينفع طبعا ناخد صفقة تانية، بس هنقرب الليفلات. هنعمل ايه بقى؟ هنا عندي ليفل، يبقى ناخد ده كده وننزل بيه لتحت ونغير بس اللون، خليه مثلا احمر. ماشي، حصل عندي ده تالت انعكاس. تعال نشوف السعر ده ليفل يا شباب، عشان كده الشمعة دي جت على الليفل فدخل عندي هنا على طول البايرز. ده ليفل اهو، مش شرط ان هو لازم يلمسه بالملي، لا بالعكس ممكن تبقى قبليها بكام بيب كده ويحصل عندي دخول للشمعة. طيب الشمعة دي لو صعود اقوى من كده نعتبرها برضو انجولفينج وندخل صعود. طيب هو فيها هنا نيو هاي، بس برضو صفقتنا مش هتبقى احسن حاجة فبلاش ندخلها. احنا ده كده دخلنا 4 صفقات. طيب تعالوا ندخل مع بعض صفقة كمان ونوقف جلستنا زي ما احنا متعودين. بنحاول ان احنا نعمل الجلسة بتاعتنا تكون متكونة من 5 صفقات بس، عشان زي ما احنا عارفين ان كتر التداول بيخسرك مش بيكسبك. الناس بتبقى مفكرة العكس، ان هي طول ما هي قاعدة قصاد التشارت ليل نهار هتفكر ان هي تكسب ارباح عالية، بس الكلام ده طبعا غلط تماما. كل حاجة زيادة عن حدها بتقلب ضدها. طيب انا عندي هنا ده ترند صاعد، وعندي هنا شمعة اعادة اختبار، فهيحصل عندي دخول البايرز في الشمعة القادمة، بسبب كمان ان انا عندي ليفل هنا يا شباب، وهنا ده مومنتم صاعد. جات لي شمعة واحدة فقط مع السيلرز،
جت عملت اعاده اختبار على الليفل اللي تم كسره. غير كده عملت لي هنا ريجكشن او رفض للسعر، ووصل قفله الشمعه لحد الجزئيه دي. فهنا اللي انا اتوقعه ان هيحصل عندي دخول على الاقل بشمعه واحده مع البايرز عشان يكمل عندي المومنتوم. لاحظ كده ان انا عندي هنا في مومنتوم مع الصعود اللي هو ده بيتكون معايا من 3 شموع او 4 شموع بنفس اللون، ممكن تبقى اكتر، هنا طبعا اكتر بكتير. فهنا توقعت بكل سهولة ان هيحصل عندي شمعة مع الصعود. فتعال نشوف هل هيدخل عندي البايرز على طول، ولا ممكن برضو السوق يرخم علينا وتقفل معانا صفقة هابطة عشان في لسه في فرق جاب بسيط ما بين الليفل وما بين الشمعة. بس الحمد لله الصفقة فعلا قفلت معانا بصعود، والصفقة قفلت معانا بربح. ممتاز جدا يا شباب. دخلنا مع بعض 5 صفقات، 4 صفقات ربح وصفقة واحدة هي بس اللي خسارة. بكده يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو الفيديو عجبك، واكيد الفيديو هيعجبك، فمتنساش انك تدعم القناة هنا بلايك، ولو انت لسه مش مشترك يبقى انت كده زعلتني، وانزل اعمل حالا سبسكرايب. فبشكر كل الناس انك وصلت معايا لنهاية الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.